السلام البنات، نتمنى تكونوا بخير بألف خير يا ربي أجمعين. اليوم غادي نقدم لكم واحد المعسلة غريبة عجيبة، هي واحد الحريشة حتى هي غريبة عجيبة معمرة بعض الحشوة واعرة يا البنات. هانتوما كيما كتشوفوا، المهم كتجي حرشة خطيرة، اللي جربتوها غادي تشكروني عليها. المهم هانتوما كيما كتشوفوا راه جات محمرة ومجمرة غير فوق البوطة ماشي في الفران. وضروري البنات غادي تخلطوها في الخلاط، في هذه العجانة. المهم غادي ندير معكم دابا هذيك المعسلة. شديت الكوك ودرت فيه الشكلاط الكاكاو، ودرت فيه شوية ديال الملح، ودرت معاه الشكلاط مذوب، الشكلاط كريمي، وخلطته ودرته فوق المقله، وزدت معاه 3 معالق ديال نسلي كراميل، وكنبقى نخلط فوق البوطه البنات. كتجي واحد الحشوه واعرة واعرة بزاف، غادي تجربوها. هذه حصرية وهذه راه من الاختراع ديالي، حتى شي واحد ما عمر بها شي معسله. والمعسله الثانية غندير فيها التمر، شوية ديال القرفه، وشوية ديال الملح. يلا الملح ما بغاش يتكب. وغندير معاها شوية ديال الزبدة ضروري، وشوية ديال مزهر. وهذا مزهر ديال هذا هو اللي زوين ديال هاد القرعة الخضراء ديال العامري واش كيقولوا ليه. المهم راه كلشي عفوا جاتني الكحه، وغنخلط كلشي البنات. كما كتشوفوا غنديرها على شكل مزاود، وغنبدا نعمر هذيك الورقة ديال الفيلو. الورقة ديال الفيلو كنشري انا هذيك ديال فاس، كندير هذه ديال الشكلاط، ها هي البنات ديال الكوك والشكلاط. والمهم كنلويها، راه كلشي كيعرف يدير هاد البحلاوه. وكندير عليها الزبدة، كندهنها بالزبده، وغادي نقسمها بالشكل اللي بغيتو، يا مستطيلات يا مثلثات يا مربعات يا معينات. المهم جميع الاشكال الهندسة. وتدخلوها الفران على المهله البنات. هذيك تاع الشكلاط والكوك البنات هي هذه اللي درت في القويطات، كتجي واعرة. وديال التمر حتى هي كتجي واعرة. قول لي كلشي عندك واعر. ولكن راه غتجربوهم غتجيكم زوينة. عاوتاني صايبت هذيك الكنافه حتى هي، كلشي هادشي معسلات البنات. اليوم الكنافه كنشدها كنطحنها، وكندير معاها الزبدة نوازطه البنات. الزبدة تكون من النوع الجيد، حيوانية ماشي ديال البواطه، واللي ما عندوش يدير ديال البواطه، ولكن هذه كتجي بها لذيذة. وكندير شوية ديال السكر كلاصي، راه الاكثرية ما كيديروش، ولكن راه كيخليها كتجي معلكه وكيحمرها. كنديرها انا في هذه ديال المادلين، كنديرها وكنضغط عليها بالكاس. ايوا غادي تعمروها باش ما بغيتو. انا درت معها هذاك الفرماج، يا اما ديال فيلادلفيا ولا فرماج ولا اي جبن عندكم، ولا الجبن خلطهم بجوج. بغيتي ديروا عاوتاني تعمروها باللوز، كندير فيها اللوز بعض المرات. المهم اي مكسرات. صافي ملي كنسالي كندير نغطيها بالشعيكيكه ديال الكنافه عاوتاني. الشعيكيكه المهم كتغطى مزيان، وغادي نضغط عليها، وغادي نديها الفران البنات طيب على المهل. حتى هي كندير فيها شوية ديال الزبدة نوازيط وندخلها الفران على المهل. ها هي البنات. وداك القطر راه كلشي كيعرف يصايبو، خص يكون القطر ملي تهزوه يكون خيط ثقيل، كيطيب 15 دقيقة تقريبا مع شوية ديال الحامض. صافي كنخوي عليها وهي سخونة يا البنات، تكون يلا خرجت من الفران، خويو عليها داك القطر مزيان. ها نتوما غادي تشوفوها ملي غنقلبها في الطبسيل كتجي محمرة. درت معها فوق منها شوية ديال اللوز مطحون. المهم تزوقوها باش ما بغيتو نتوما. هادشي كنشارك معكم بعض الاكلات اللي كندير هكاك في الكوتي الا جاك شي حد، وخفاف وما غاليينش، يعني في المتناول. الكنافه راه موجودة، كتشري غير نص كيلو ب500 ريال. وديك ورقة الفيلو حتى هي 19 درهم، كدي لك شحال، كتدي لك شحال زعما من حلوة كتصايب لك. راه نتوما غادي تشوفوا شحال درت ديال الحلوة. هاي البنات كتجي واعرة زوينة بزاف. حكا البنات هذيك الحرشه راه نخلي لكم المقادير في ديك ديال الوصف، راه فيها نص كيلو ديال السميده وكاس الربع ديال الزيت وكاس ديال الماء وواحد الخماره، ايوا وجوج معالق ديال الزبدة وشوية ديال الملح البنات، وكنطحنها في مولينيكس مزيان حتى كتعجن صافي، وكنفرشها في ديك المقله. ايوا هي هذيك، هانتوما غتشوفوها دابا. والحشوه البنات كندير فيها البصيله وشوية ديال الكفتة والعطريه، بغيتو ديروا الدجاج ديروا اللي عجبكم. ملي كنشحر كلشي البنات هذيك البصيله والعطريه والربيع والثومه، انا déjà قرصت ديك الحريشه، النص ديال الحرشه كنقسمها على جوج، النص كنديرو في المقله وكنقادو مزيان، وغندير الجبن مع هذيك البصيله. ها نتوما كتشوفوا اي جبن عندكم، كتجي واحد الحشوه زوينة بزاف. انا خديتها من عند واحد الشاف كيصايب داكشي زوين. هانتوما كنفرشها وكندير هذيك الخبزة الاخرى اللي بقات ديال الحرشه كنديرها من الفوق صافي، كنقادها من الجناب، نقادها مزيان من الجناب، ونديرها فوق العافية على نار مهيله. ملي طيب نعاود نقلبها عاوتاني. المقادير راه قلتها لكم البنات، نص كيلو ديال السميده ولا 600 غرام، كاس الربع ديال الزيت، كاس ديال الماء، سميتو شوية ديال الملح، جوج معالق ديال الزبدة. ها نتوما كتجي محمرة بزاف وزوينه. ما تنساوش ليا الله يرضي عليكم يا بنات، اللايك اللايك اللايك. اي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا ربي. تكونوا بصحة جيدة، ونتمنى لكم الخير كاملين، ونتمنى هاد الوصفات يعجبوكم البنات وتجربوهم وتقولوا لي راه جاكم زوينين. كيصلحوا ال goûter دابا في العشية، دابا الصيف جاي، هادو اكلات خفيفة. ان شاء الله غندير لكم ساندويتش بهداك الطوست هو زوين. وهادو واحد خبيزات ديال القمح كنصايبهم انايا، هادوك درت فيهم الزيتون كيجيو زوينين. هانتوما كتشوفوا ملي كيطيبوا، هادو راه ديال القمح البنات، وبالخميره البلدية. الخميره البلدية شريتها من واحد الجمعية على شكل حبوب، وكنشدها كنخلطها مع الدقيق وكتولي خميره بلديه وكتبقى شحال. هانتوما شفتوا كتشموا ديك الريحة ديال الخميره ديال البلاد زوينة والله. ما تشري داكشي ديال ما تشريوش زعما داكشي ديال الزنقة، تاكلوا ماكلتكم زينة في الدار، لا خبز لا كلشي. ها انتم راه كيجي رطيط تفطروا به في الصباح. شفتوا ملي كيبرد ديك الساعة راه باقي سخون. ها ملي قطعتو كيشهي البنات ياك والدراري تنتوما. ولي الدراري ما تنسيناش حتى حنايا ومعاكم. قولي صدعتينا شحال ديال الشهيوات درتي اليوم. وهذا البنات بغيت نشارك معاكم هذاك الخرشوف ناري البنات، زربوا هذا الخرشوف، جربوا البنات هذا الخرشوف، حيت دابا وقيتو راه ما غاديش يبقى. وهذا شوف هاد القريعه تيبقى لكم عام، وقت ما توحشتو تجبدوه. كنشدو كنغسلو ونقيه مزيان دوك الخيوط، وندير معاه الحامض صافي حتى كينشف، ونشدو كنديرو في هاد القريعات المعقمين كما كتشوفوا. كندير معاه شوية ديال اللوبيا كانت عندي، كندير معاه شوية ديال الملح غير شوية ماشي بزاف صافي. وخووا عليها البنات الماء ديال، ما ديروش الماء ديال الروبيني اللي كيكون فيه جافيل وداك الشيء، ديروا الماء ديال الا عندكم ديال البير ولا الماء هذا اللي كيتباع في القراعي بيدوات صافي، ولا داك الماء الروبيني فيضوه وخلوه تيبرد وخويوه صافي. كنعمر القرعة كلشي البنات، وغادي نعصر فوق منها شوية ديال الحامض، وغنسد القريعات مزيان، وغنديرو في الكوكوط، غنتفرش واحد الزويف، وغندير دوك القريعات تما كاينه، وغادي ندير فيهم الماء حتى قريب للربع. المهم يبقى شوية من القرعة ديال الماء، وغادي نحسب غير تصفر الكوكوط ما عرفت مالي اليوم غير تصفر الكوكوط، وغادي نتحسبوا 15 دقيقة ياكو، 15 دقيقة وهو مشعول عليها، وطفيو وخليوها تا تبرد، ومن بعد حلوا هذيك الصفاره وحطوا القريعات قلبوهم على كريشتكم على كريشتهم، قلبوهم على الغليق، وخلوهم واحد 5 ديال الدقائق هكاك. صافي وها هما واجدين. ودار الكوكوط فاش درتهم البنات، فرشت هذاك الزيف وقول لي صدعتينا بالهضره كلشي باين. والمهم غادي نشارك معاكم هذوك الوصفات وصافي ديال الخرشوف، حيت دابا هادي وقيتو راه كاين. ما تنساوش حتى ال confiture ديال صايبوها البنات ديال ال fraise، راه صافي ال fraise راه غيسالي. صايبوا ال confiture ال fraise وخلوه صافي. كنسد عليها ونديرها فوق العافية، نخليهم غيكونوا واجدين ان شاء الله. وقت ما توحشوهم ما كتكونش وقت الخرشوف وجبدوهم، ها هو كيكون طايب وزوين فيه نسمه ديال الحامض. يلا الى فيديو قادم ان شاء الله.